بصوا، انا كده خلصت عند حماتي، غسلت المواعين وروقت وطبخت وعملت كل حاجه. الساعه كام؟ الساعه 12. لو معايا تليفون تاني كنت وريت لكم الساعه. الساعه 12 صاحيه، الساعه 9 صاحيه، الساعه 9. بس انا ما عملتش فطار وكده. النهارده الخميس فانا صايمه، وقمت لقيتهم فطروا فما عملتش فطار. وعيالي مسكين فيا، هنصوم معاكي يعني هنصوم معاكي البنات. المهم ضحكت عليهم واديت لهم، جابوا ايه نايتي وكيكه وحاجات من الدكان و... وكلوها وخلاص. يعني اخد تصبيره كده، لما يجوا من الدرس هغرف لهم رز وشوربه ولحمه وبتاع. المهم الخلاصه يعني بتاعت الموضوع. طبعا ما تنسوش تحطوا اللايك، وتحطوا اشتراك لو مش مشتركين، وتفعلوا الجرس، وتحطوا كومنت حلو يشجعني ويفرحني. بس انا والله عشان صايمه فاول يوم اصوم فروحي رايحه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الهدف من اللي انا بقوله ده كله، ان انتي لو عايزه تخلصي شغلك كله في وقت قياسي، كل الشغل اللي وراكي هتخلصيه. بس الموضوع محتاج يعني تحفيز، محتاج فيديو زي بتاعي ده، ما تقلبيش لحد اخر الفيديو. محتاج نشاط، محتاج يعني خلاص يلا هوبا، قوم يلا خلاص مفيش مفر. عايز كده قومة مرة واحدة. يعني مش ما تبقيش مثلا مكسلة، صبح الصبح انا هعمل الحاجة دي هعمل الحاجة دي. والله قمت حطيت اللحمة وحطيت الفاصوليا، دورت لها وحطيتها سبكت لها التسبيكة، وغسلت المواعين جنبهم، وروقت جنبهم. على ما خلصت ترويق ومواعين كانت اللحمة استوت، شلتها وحطيت الرز وخلاص خلصنا. وشكرا، 10 دقايق ونكون مخلصين وقاعدين. يلا تعالوا نشوف الفيديو. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. بصوا كده بقى، قمت لقيت من حماتي غاسله اللحمه. كان حماي جايبها من قبلها بيوم، فكان جايب معاه حتة ناسورة كده كانت حلوة. يعني بيحب الشوربة تبقى سمينة، يعني هو بيحجبها تخلي الشوربة حلوة. وبرضو كان في حتتين ده، قلت هسيب حتة اقلي بيها للفاصوليا. وسقطت كله كده. احنا بنحب اللحمة مسلوقة، يعني ما بنشوحهاش، فاهمين؟ في ناس بتحب تشوحها، احنا ما بنشوحهاش، بنعملها كده واخدين عليها كده. وفي ناس برضو ما بتغسلهاش، احنا ما بيجيلناش قلب من نغسلهاش. يعني دايما اللحمة لا فيها بكتيريا وفيها مش عارفة ايه ما تتغسلش، احنا ما بنعرفش ما نغسلش اللحم. فيها اللي فيها، بس هو سبحان الله هو وسواس كده، فما بنعرفش كده نحطها من غير ما نغسل. طبعا بقى كانوا 2 كيلو، قلت ما اعمل لهم حلة كبيرة وحطيتهم. وما بحطش لا بهارات ولا اي حاجة خالص، غير لما بتطلع الرغاوي بتاعتها وانشل الرغاوي بتاعتها دي، اشيلها بالمعلقة كده، يعني افضل متابعاها. بسيبها مكشوفة كده او اغطيها واقوم جاية كشفاها. وكل ما تطلع رغاوي اروح شايلة الرغاوي دي ورميها في الحوض، بتبقى الشوربة معاكي صافية كده. ان كان على السمار اللي على الجوانب ده، انا شفت بوست على النت ضايقني ويستفزني جدا جدا جدا. هقول لكم عليه، بس بعد ما اقول لكم انا حطيت ايه. انا حطيت حبهان وحطيت ورق لوري وحطيت فلفل اسود طبعا. وجوزة الطيب ده بحب احطه في اللحمة اساسي. جوزة الطيب بحب احطها قوي في اللحمة، بتخلي اللحمة ريحتها غير، بتبقى ريحتها في حتة تانية خالص عن باقي البهارات وكده. وطبعا حطيت لها فلفل اخضر نص قرن كده عشان ما يمررش الشوربه. وحطيت بصل وحطيت طماطمتين بيخلوا برضو الشوربه لونها حلو. عارفين اللحمه لو ما حطيتيش فيها طماطم تلاقي شوربتها بهتانه كده وشكلها مش احسن حال. الطماطم دي بتخلي الشوربه مسكره، وبتخليها لون الشوربه حلو قوي. بحب لازم الطماطم دي في اي شوربه بحطها. حماتي ممكن ما تحطش طماطم، فهو كل شيف له طريقه. المهم بقى يا جماعه، البوست اللي استفزني ان انا لقيت واحده، بص والله العظيم، يعني انا كنت عامله اللحمه ومصوراها وشايفه شكلها، وبفتح النت كده لقيت واحده بتقول انا رحت عند مرات اخويا ولقيت ده شكل الشوربه وقرفانه منها جدا ومش عايزه اروح اكل عندها تاني. و ثواني قالي مش عايزه اروح اكل عندها تاني، قولي لي حل اهرب منها ما اكلش عندها تاني. والله العظيم شكل
شكل الشوربة جميل وكل حاجة، بس الحاجات السمرا اللي هي في الجوانب دي الشوربة بترمي البهارات بتاعتها والفلفل بتاعها عادي، ده مش امر يعني. وبعدين اللحمة بتبقى تطلع رغاوي، احنا مش بنشيلها كلها يعني، في بواقي منها ما بنشيلهاش لان بتبقى مثلا في جنب بتاع، فهي بترميها على جنب الحلة، ما بتبقاش في الشوربة، والشوربة بتبقى فل وزي العسل والله العظيم، وبتبقى جميل. بالمناسبة البوتاجاز بقى ما كانش انضف حاجة، كنت انا رايحة اغسله، بس لقيت ان انا يعني ايه حماتي حطت المية بتاعت اللحمة دي، فقلت خلاص انا هغسل النص اللي هو الفاضي، ولما اللحمة تستوي هشيلها واغسل الجنب ده، مش هياخد مني اي وقت خالص، فاهمين؟ البوتاجاز انا بغسله والله العظيم كل يوم كل يوم بغسله. المهم يعني عشان احنا بيت عيلة وكده، اللي بيخش يغرب بيوقع حاجة على البوتاجاز، حاجة بتندلق، حاجة بتطرطش كده يعني، فالامور يعني طبيعية عادي. قطعت بصلة كده مكعبات، وحتة الدهنة اللي انا شلتها من اللحمة قطعتها عليها. بصوا بتخلي الخضار في حتة تانية خالص. طبعا مش كل الناس بتعمل الحتة دي، ويمكن في ناس مثلا تقرف كده، لكن احنا بنحب نقلب الدهن ده قوي، وبنحب الاكل يبقى متسبك كده ودسم وسمين. حماية بيحب الاكل سمين جدا. عايزه اقول لكم، لما بيروح يجيب لحمه ما بتعجبوش الحته بتاعه الفخده والموزه والحتت دي، لا، هو عايز يجيب من على الضلعه بتبقى سمينه، بتبقى طبقه لحمه وطبقه دهنه، يعني تلاقي طبقه اللحم كده ما بين طبقتين دهن. احنا ما بيعجبناش اللحمه دي، يعني يمكن مثلا نقعد ناكل، نقعد نقشر في اللحمة والرمل، يقول يا خايبين انتوا عارفين حاجة؟ انتوا بتعرفوا تاكلوا ولا بتفهموا في الاكل وكده؟ لا، هو عايز اللحمة كده تبقى ملبسة وفيها حتت بيضة، ويقعد بقى انتوا فاهمين بقى الناس الكبيرة، ربنا يديه الصحة ويشفيه اللهم امين. بالله عليكم اي حد بيسمع الفيديو يدعو الحماية يشفيه ويقومه بالسلام، ربنا يشفيه ويعافيه يا رب العالمين. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه شفاء لا يغادر سقما أبدا. طبعا كنت خلطة طماطم، وبعد ما البصلة اخدت لون كده حطيت عليها الطماطم، وحطيت البهارات بتاعتها وسبتها تتسبك. حلو بقى. عايزه اقول لكم الفاصوليا الخضراء، انا هعمل فاصوليا خضراء. الفاصوليا الخضراء بتغيب في السوا، بس لما بتديلها غلوة كده زي ما كنت مفرزاها معاكم الصوت بتاع الكيس، لما كنت مفرزاها معاكم اديت لها غلوة كده في شوية مية وبعد كده حطيتها في الفريزر، بتطلع ما بتاخدش سوا معاكي عما بتكوني عاملاها في يومها، فاهمين؟ اللي انا مفرزاها ما بقاليش يجي 4 ايام مثلا. فلما بعمل تسبيكة للفاصوليا عشان بتغيب، ما بسبكهاش اللي هو التسبيك القوي يعني، فاهمين؟ لان كده كده الفاصوليا هتغيب و... والطماطم كده كده هتستوي غصب عنها. انما لو حاجة بكليات من اللي هي بتتسلق، ان كان لوبيا فاصوليا ناشفة، بسبك جدا يعني، بخلي الطماطم تتسبك حلو قوي، لان طبعا بتبقى مسلوقة مستوية، ما بتاخدش سوا في التسبيكة، فلازم التسبيكة بتاعتها تبقى مظبوطة. انما الحاجات اللي بتغيب كوسة فاصوليا خضرة بطاطس كده، ممكن الطماطم تبقى نص تسبيكة ما يبقاش عندي اي فكرة، بس انا بسبك لها برضو، فاهمين؟ فقلت بقى ازود لها شوية شوربة، وما بزودهاش اول ما بحطها في التسبيك، سيبيها كده تشرب من التسبيكة قبل ما تحط لها ميتها او شربتها، بتبقى معاكي جميلة. تسبك في التسبيكة كده الاول، وبعد كده مش تسبك يعني، تاخد لها غلوة مع التسبيكة كده تشرب الطماطم، وبعد كده زودي لها براحتك، بس اهم حاجة ما تسيش عليها تتحرق او تنشف منك. بس كده خلصت الخضار وخلصت اللحمة، ورحت بقى للحوض. طبعا كنت سلقة كرنب، وكنا مقطعينه عشان نفرزه، ومش لاقيين مكان في الفريزر، فكنا راكنينه جنب على ما نفضي الفريزر ونحطه فيه. فقلت اروق الحوض بقى عقبال ما اجي اغسل. مين بقى زيي يكون يعني بصوا مين زيي في ايه بقى، ان انا معرفش اغسل مواعين غير لما ارصها، فاهمين؟ تلاقيني كده ماسكه الحوض عماله ارص الاطباق في جنب، الحلل في جنب، مظبطه الدنيا. بصوا تظبيط المواعين ورصها في الحوض عندي اهم من اي حاجه.
الكوبايات لوحدها، الحلل لوحدها، الاطباق لوحدها. بص لازم كده تنسقي الحوض بتاعك. عايزه اقول لكم اما باجي انشر لازم انسق الهدوم. حماتي تقول لي انت بتاخدي بترتبي الهدوم في وقت اكتر ما بتنشري فيه، اقعدي بقى طول اليوم يا بنتي نشري يا بنتي اي حاجه. انا لازم ارص كل حاجه قبل ما اعملها. عارفين كنت باجي اذاكر وانا صغيره احط الكراريس كده في صف والكتب في صف والاقلام وكده، المواعين احط الحلل في جنب والاطباق في جنب والمعلق في جنب والكوبايات. الهدوم بقى لما باجي انشر السور بتاع البلكونة امسحه كويس بأي فوطة نضيفة، وبعد كده امسك الهدوم بقى احط التيشيرتات في جنب، الفانيلات في جنب، البناطيل في جنب، العبايات في جنب. كده لازم انسق هدوم العيال، احط الهدوم الداخلية في جنب، احط الفانيلات في جنب، احط البلوزات في جنب والبناطيل في جنب. لازم كده امسك السبت افرده على السور بتاع البلكونة الاول قبل ما انشر او اعمل اي حاجة. هو ده انا كده يعني فاهمين. طبعا بقى المواعين ما خدتش وقت يعني، كانت مواعين نضيفة ما فيهاش اي حاجة، فغسلتهم والاكل على النار عشان خاطر انجز وقت. على فكرة انا طلعت روقت البيت الاول، كنست وظبطت الدنيا بره عشان خاطر برضه لو حد دخل علينا كده، وبعد كده دخلت المواعين كل ده والاكل على النار. طب انتي طبخة اول حاجة؟ ايوه والله العظيم معلقة على الاكل من الساعة 9 يعني. طالما في خضار وشوربة وكده الحاجات دي بعملها من بدري. عارفين حتى في رمضان لما مثلا ناويين نسلق الفراخ نسلق اللحمة البط اي حاجة والخضار، اقوم جاي قايمة كده مروقة البيت غاسلة المواعين، وطبعا كله بقى بيستنى للعصر او قبل العصر شوية يعلق. لا، انا اقوم جايه رايحه طبخه الحاجه الخضار واللحمه او الفراخ او الحاجات دي وسايباها على جنب، ما هي كده كده هتتسخن. ابقى انا فاضيه بقى ساعه الفطار او العصر بعد العصر اعلق على الرز والسلطه والعصير، ابقى انا ايه فايقه كده ورايقه ومزاجي فل الفل فاهمين. ففي رمضان انا ماشيه كده برضو، وفي الفطار كده اعمل الصبح الخضار والشوربه، وفي رمضان برضو ايه قبل الظهر كده اعلق على اللحمه والخضار وكده. انما لو في سمك مشوي او كده او مقلي ده لا، بستنى قبل الفطار مثلا او قبل الغدا، إن كان في رمضان او في الفطار بستنى قبل الاكل على طول اقوم جاي عامله الرز والسمك واكلين. ده ما نعرفش نسخنه. انما بقى الشوربه والحاجات دي لا، انت بتسخنيها عادي، فاعمليها بدري جنبك وانت بتغسلي المواعين وانت بتروقي عشان خاطر ت... تنجزي وقت. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. لو نسيتوا تحطوا اللايك حطوا اللايك واشتركوا في القناه لو انت مش مشتركه وفعلي الجرس واكتبي كومنت. يعني بصي اللايك هياخد منك لحظه الا لحظه تعملي كده اهو، اللايك هيتحط على طول. يعني والله العظيم حاجه سهله يعني. شايفاك يلا ما حطيتيش اللايك، صح يا سوسو؟ ايوه. مش انت شايفاه معايا؟ ايوه. ما حطيتش اللايك، قولي لها حطي اللايك حطي اللايك اهو. بس بقى قولي لها يا قليل، لازم قولي لها حطي اللايك. حطي اللايك. بس قالوا لكم حطوا اللايك كده بقى. كنت خلصت كل حاجه، روقت غسلت المواعين وطبخت وخلاص كده كان نهايه الاكل. شلت اللحمه دي بقى وحطيت الرز وخلاص ده كان نهايه اليوم. حطوا اللايك بقى، مع السلامه.